كالغدري داك النهار فين هو المشتي مشتي مشتي. ها هو الدراري المشتي، بقاوناش بزاف اصلا، بقاونا يمكن شي 4 الحلقات فيه ولا ساليو. ندوزو لدقيوس ومقيوس. ايه راكم تما. يبن ساعة عندي قهوة. خسارة عليك صح. هذاك خويا اللي يدخل الدار ويجي الدار ما هي اللي دار ليه هذا. انت خويا هذيك كيتبتك بها فهمتي، خسارة عليك انت خويا. تحط قهوة على هذه الهضرة والله النقطة ماك شاربها ويبيتيني مع الصباح باش نفهمك. هذه انت كي تفهم روحك انا قهوة قهوتي ديالي. واش بيك ميت بوحدي نمشي لك 10. روح ما كاينش واحد حنطة قدك، روح امشي امشي واحد وشارب مخو ما تغمنيش. السلام عليكم. السلام. انا مسكين علاه شنو اللي ناقصو دابا؟ معليش نسقسيك، راح نشوفك بزاف في حياتي تا برك فهمني هذا ما باينة بلي حتشوفني. لا غالب انا غرضيه البابون، انا كون جات ليا ما نشوفكش كاع ماذا بيا. لا غالب حتما. واش كاين جديد في ال programme اليوم؟ قول لي شو ولا حرفي كالعادة. ها programme chargé اليوم تمابون. راني ن imprimer شوية les CV نسربيهم للشركات. عباك هذه ما خدمش، عباك بلي نسيت كيف يخلصوا الناس. صح كي دير تا CV زعما راني معاك فيها. واش راح دير لهم فيه؟ ما عندك لا ديبلوم لا كذا. واش عباك تا ما فهمتش تا عباك هكا يجوا اعداء النجاح، هكا لابسين هكا كيما تا سوا سوا. normalement طلع لي ال moral راك تهبط لي في ال moral، هكا داير مخدوم. ما طلع لك ال moral راك تقعد بيا صح يجرح. اسمح لي خاش تايا تحب غير اللي يكذب عليك وطلع لك ال moral. شوف تا لا قرايه لا CV لا ديبلوم لا ما عندك حتى حاجة في الدنيا هذه، permis ما عندكش. ما فهمتش انا واش راح دير. اي صح دوكا ما عنديش. بصح normal ال CV الناس كاع تكذب. روح للسيبر صادفوا بالحياة طبيب normal باش نفهمك. دوكا ياك المعلم ماكش عارف شنو هي في السيبر. تخدم واش تحلم. oui تا حلم ما عندكش كيف ديرها؟ ما فهمتش انا والله ما فهمتك. ايه عباك تا مع الواحد معاك تا لازم يردم روحه، فاهم؟ يردم روحه يندفن، فاهم؟ وتا سبحان الله تسربي كمية معتبره من التشاؤم. تحسسنيك شغل انا بنتوفه ولا زربيه عبالك. هذيك هي بصح. واش حمني تحبني نكذب عليك؟ تاخذ رايي تبعني نقصر لك الطريق انايا بلا معرفة والله ما خادمها. كملها 10 سنين expérience رقاد ومن بعد تبان. واش راني حاب نشوف معرفة باش ما تزيدش تدور معايا تايا. دوك راني حل السيبر وبالك تبعني. ليش معاك انا؟ Bro, is it even legal? What? وراك رايح دوك؟ ما نجيش معاك راني رايح وحدي. يروح وحدك. روح انت الاول. سبحان الله. يقتل. نديرو طلع في ال CV. ماشي كنت مسخر بيا من قبيل. كي بانت وبلي فيها خير راه نضرب طلع في ال CV. كنضرب طلع. واش من الخير راح ندير طلع خفيفة. ترشق. واش بيك بوفريره؟ الكلمة الاولى اللي طاحت عيني فيها ضحكتني على بالك. وشنو هي؟ Français parle bien et écrit bien. هذه كلشي تيديرها في ال CV. اسمع هذه anglais parle bien et écrit bien. Normal هذو يا هو زادهم من عنده قال لي عاونوا. عاونوا ساعة تبع هذه esprit équipe responsable. لا دارها ضحك صراحة. والله خير لك الصوالح كاع اللي ما فيكش دارهم لك في ال CV. حبوا تضحكوا على خلقة ربي. هذه الشركة يعطي نبداو بها، خاطش علاه بعثني l'agent قال لي هنا الشبوعي شركات يخدموا officiel. انا عارف باللي مش حيخدموك خاطش بلا معرفة صدقني ماك خدام. معليش. تقتل. انا جيت معاك برك غير على جال زعما كي تقول لي وقفت لي في باب الرباح وكذا، sinon ما نجيش. طلق العصاب كامل في الدقة في الباب. والله من الناس. امن ووقايه. خويا حابين نحط CV عندكم، قلت انا بالك تخدمونا ولا ما همش ريكريتيو. تقول راح نخدم في بلاصتو، سهلة تسهل. معليش تا دير لي عليك، خلي CV حطو عندك وخلاص. تاخذ رايي حرق به. شكون بعثك؟ شكون؟ مول سيبر. شكون مول سيبر؟ ضروري السيركاله. خدم لي CV قال لي خدموك. يا حسرة. شد وروح. معليش معليش، خليه عندك، راني م imprimé لان، خليه عندك وسي يلحقوا غير مول الشيء، الله ينور. قول هكذا في الاول لحقوا مول الشيء، هذوك لحقوا مول الشيء ومن بعد يعيطوا لكم، يعيطوا لك. هاي صباح الخير. فكر غير مول الشيء يرفدوه من الارض، هذا ما يعطيك الصحة. يبان مول الشيء في وسط. على الخفة والرشاقه عاوتاني. ما عجباتوش ديك الباب. انا نفطروا خونا، انا نفطروا، معرفة ما كاش، صدقني ماك خادمها. روح تشوف، روح على البيرو اللي بعثوك ليه. نعم oui. السلام عليكم خويا. السلام عليكم. جبت CV، انا قلت ان شاء الله ما عجبك تشوف لنا كاش خدمة ولا. شوف صاحبي شنو نقول لك، ال CV تاعك هذا يرشموا فيه الحساب مع الحشيه كي يلعبوا دوم. خطيك شوف جهة واحدة اخرى. شوف هذا فاميليا خدمة ولات في فم السبع صاحبي. كيف ندير؟ يا صاحبي اذا ما عندكش معرفة ما فيهاش. ما كاش، ما فيهاش. زعما كي قلتها لك انا مقبل ما حبيتش تسمعني، دوك كي قالها لك تحبوا تسمعوها عند براويه. معليش معليش، شوف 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 normal، معليش نشوف. صاحبي شتو ال CV؟ انا imprimيت. شوف تحبوا ترسموا الدومي، ترسموا التقروره. المهم انا واش حبيت نقول لك، اديه المول الشيء بالك تحنن قلبه من جهتي. انا ماذا بيا تلقى ان شاء الله. هو بعدا خصو يحن قلبه من جهتي. خديجة جيبي ال CV تاعك الله يحفظك. خديجة خديجة جيبي ال CV تاعك. يا كلمة كيف نجي نخدم وكان يقبلوني انا ندي congé. ماشي شكون راح يقبلك تايا. شوف هو فين وصل تا هو، وصل ال congé. ماما عباك من داك بالي نضربك. صاحبي صبر صبر صبر، قبيلة سمعت التربيع هنا قاعد في قلبي. روح يا خويا. ايش كذا كون على بالي كونا ما تحلوش البيبان. قبلوني في البيرو الثالث. هي دابا تشوف خديجة هي الاولى. خديجة عندها مؤهلات عبروك عارف. اوف عييت. راك تنسف واش بيه؟ ان شاء الله ان شاء الله صاحبي. وشنو ان شاء الله؟ ان شاء الله. بس راني خايف. واش راك خايف؟ راني خايف يا صاحبي، اليوم مشيت بزاف kilométrage تاع basket طلعت، كي نحب نبيع حتى في السومه هذه اللي ما لا راك تعيي فينا مول العيا هذا كاع. لا basketك تخمم فيها ومن بعد تشري واحدة zéro compteur من la maison. ان شاء الله ال CVيات برك هذوك اللي دفعتهم يطيحوا في يد مؤمن، هذا ما كان. بديت طايحة عليك يد الميت، كيف يد مؤمنة تقعد بيا تا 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 بلا معرفة، ما كاش كيف تخدم. قلتها لك انا وقالها لك السيد تاع الخدمة. على بالك تقتل، على بالك تقتل، تجيب لي سطومه direct. كيف راني بلا معرفة؟ كيف راني بلا معرفة؟ قلت لك السيد بعثني. شكون السيد؟ مول السباب. يا حي باقي تعيط مول السباب. انا تاكلت سواح. ما زلت تضحك على خليقة ربي. لا غالب انا درت سؤال علاه. منين حيزيدوا les chances؟ مول السيبار قال لي هكا كي يشوفوك على بالك شغل مبان بلي ندخل على 8 نخرج على 4 ونص، شغل واحد مسؤول. ماشي شو هذو؟ كون نديرهم لهم فيديو ما يامنوكش. معليش. imprima لك حق 20 مليون وبعثك رحله بدون وجهه ومازالك تشكر لي في مول السيبار. هذا ال numéro كاين في اللي دفعناهم. شنو ال numéro؟ هذا اللي من تحت تعمل. تاعي numéro تاع التليفون قديم هذا. واش بيك ويبان تاع TRC هذا وزايد 3 نوامر. ما تقاعدش والسلام. ما كاين والو، مشيتي خلا. ايوا غير دبرتي علاش غنديروا لك حنا. حلقة 16 تسايل بلاتي bro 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 سلام. اشرب حاجة صاحبي تحاسبك. بيستاشا عطيلو قهوة، عطيلو. على هذه شطيطحه، هذه فين قهوة نرميها انا هذه. اباك وليد كاع ما تحشمش تايا. عندي 3 سوايع ملي نوض، normalement تخلص لي فطور تقول لي شرب قهوة. مشتي فطور على 5 تاع العشية، ينعل بليس. هكذاك تمشي على توقيت غرينيتش ولا كيفاه؟ اسمع صاحبي، السهرات والله ما هو ملاح، تقتل في صحتك. يا ودي الفوق اللي ماشي مليح، السهرة مسكينه مش منها والو، normal تبان لك برك هكاك. حبيت نسقسيك، على ما تنوض صباح ربي تسترزق على روحك شوية، ها؟ كاش ما ينوب عليك ربي بكاش خديمه، ماشي خير؟ ماشي خير، حتى انا لو كان نوض صباح ربي كيما تهضر ونغلط نخرج راحت 200، هذه الاولى، ولازم نكون محفف ويلزم لها دخانها، يسمى تسقام لي la journée، يسمى وجنو دارنا تستر عارنا. الله يبارك ما شاء الله، حافظ غير الامثال اللي يساعدوك. راني حاير كيفاش تقدر تسهر كاع هكذا. على بالك انا 12 تاع الليل يسموني راقد، les piles يفرغوا. دوك نعطيك تبادل تاع الحيرة، خاطر انا اللي راني حاير فيك كيفاش ترقد على 12 تاع الليل يا صاحبي. مئن ضميرك، ما تلعب تليفون تكونيكتي. شحال خايبة هاد القضية، ملي بغيت نعس وهو تينوض دماغك تيتريتي كلشي شي قصة سالاج نجي في 2016 تيرجع يتريتي وجهي والحياة شنو المستقبل. اوف او لا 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 دماغي بعض المرات ظلمتهم. خمم شي مطرقه خصو شي مسيطه تنعس. قلبك نضرب به دار شيخ. الله يسهل عليك، انا راني نصحتك وانت دبر راسك. راك تشوف كيفاه تنسى الباب شوية محلولة يدخل يعيش لك في حياتك. شخصيك انا قاعدين في قهوة ولا في حياة المشتي؟ كاش نهار جيت هكا وشكيت لك همي هنايا قيدو ضميرو عليه. انا راني نصحتك وانت دبر راسك. شوف باش ندير لك فتنة ولا وشنو هذايا راهو يصح فيك قدام الغاشي تولي فضيحة. شو صاحبي ما ديرنيش انا هضره في القهوة فاهم؟ à part انا كاش جديد. والله والو يا صاحبي، نضت الصباح رايح نخدم كي العوايد، لحقت لقيت تاع الترام مقرفين، حكمت clandestin وقلعت، خلصت عليا 150,000 وانت عجبك، وصلت retard. تاع الصح توما اللي دايرين هكا اللي توصلوا retard. يا يما مزيان ما نوضش بكري، كيفاش تخلص 100,000 رايح في ال transport ب 150,000 وتقول لي نوض تخدم، تزيد لي حكاية كيما هذه نولي نرقد الليل مع النهار. شوف ما نخدمش. واخا عمي بيبيطو اسمع هذه ماهيش البيع. يرحم بابك عمي بيبيطو، راني en panne de sa pipe هاي تنغم لي 103 في الطلعة. انت اللي تغم في طلعه. اروح هنا اروح. وش بيك؟ تجيب الخبر عمرك ولا مش جايب الخبر؟ الناس قاعدة تهضر عليك، تهضر وحدك وش بيك؟ الناس تهضر عليا؟ ايه لا كاين ناس عايشين معنا عمي بيبيطو. المهم اني حوست عليك فهمت وما لقيتكش. يا ودي كيف ما لقيتنيش؟ اسمع انا راني من السطح للبيت، من البيت للسطح، عطيتك ال numéro تالي ما عيطت ما والو. يا اخي على بالك انا هذا ال portable جدد هذو انا خاطيني النيميروات هذو فهمت، و déjà ال numéro تاعك تبحر لي. شغل قلت لهم بيراطيو بونكا عمي بيبيطو. ماشي قلت لي زعما خدمة وسيد ما بان والو. صار عليك حبيبي ننساك كيما وصيتني صح؟ انا حكمت صاحبي وصيته عليك فهمت صح. انت ما بنتش. كيف ما بنتش؟ ما بنتش. ما تقوليش محسوب دوكا طفرت السيد ماهوش يحوس عليا. ما طفرت ما والو. اليوم شحال انا la date؟ اليوم 19 صح. وغدوه؟ يا ربي غدوه 20 غدوه le 20 اخر اجل le 20. وجد dossier برك فهمت؟ dossier ماشي غير واجد، قادر نبعثو غدوه وحده يروح للبيرو يغسل وجهه الصباح ويروح، قال لي واجد بزاف. صحيتي مالا كي تروح الصباح فهمت؟ حوس على سي نوردي هو يدبر راسه. احسن جوج حلقات عمي بيبيطو. شو علامك في السما شوف بوديوم ويرفرف شوف شتو. اسمع انا نعرفك بزاف بزاف السهرات ومنا الصباح de bonne heure 7 تكون عنده وال dossier في يدك ياك. نديرو حاجة شابه. بعد شو؟ oui نبدا نرقد باش نوض بكري هذاك هو. اسمع ما تفوتليش هنا في الكراج، روح اقعد في داركم. معليش مفتاح de sa pipe. يا ما تنساش غدوه على 7 وال dossier في يدك. لا ما تشوف 7 كيفاش. 7 هو ما عندوش في القاموس ديالو اصلا. اوه الحمد لله يا ربي. صابرين صاحبي. ما تعرفش كاع من يجيك الخير. الله ما نساني عمي بيبيطو، ما نساهلوش دنيا واخره. ان شاء الله هذه الخدمة تستقبل كذا ما كان. هذه تصدق، هذه كون جات على 12 ولا بالك فيها امل. على 7 اشاعة جدا. نيجي حي نسيت كاع هذه، حصلنا حصله تاع كلاب صاحبي. دوك نضرب طله في الانترنت ونكتب كيف يرقد الانسان، بالك فيها حل. كيف يرقد الانسان راك تقعد بيا. الرقاد صار له كي دراهم، ما تخممش فيه ما يخممش فيك. كيف نديرو؟ شوف دوك انايا نرقدك كي ال bébé. طفيت شو الضو صح، ارقد شو على اليمنى، خرج رجلك من couverture. حي غادي نحوس انا نرقد ماشي رجلي ترقد. حي ويوريلي هذه باش توفر لل corps كاع واش يسحق، برد وسخانه. راني خرجت رجلي ها. دوكا غمض عينك وارقد بلا عقل، سيك فما تسغطش واحد 7 دقايق وحسب الكباش صاحبي، لا عقل لا عقل. نتبعوا الكذاب لباب الدار. ما كان هو تيدير الطاق تيطفى، ملي كتبغي تنعس عاد تقول لي هو ما كاينش. ياه رقد، نوض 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 طالقني انايا نحسب لك في الخرفان، ما حبوش كاع يشدوا بلاصة الخرفان تاعك. شدوا هذاك بلاكرون نحسبوا يعاود يروح، نحسبوا يعاود يروح. هاي خلاص انا ماشي تاع هذو الصوالح. خليني تعالك غلق راسك في الخرفان، تقدر تبدل حيوانات، دير كلب، دير مانيش عارف انايا. انا ماشي تاع طريقه تقليدية صاحبي، وهذو الخرفان والتخيلات تاعك. انا تاع جهد عضلي صاحبي. نحسبوا يعاود يروح، نحسبوا يعاود يروح. هاد ال plan هذا ديال الحساب والله الا كنت كنديرو وحق الله، تنبدا نحسب من 100 99 98 97، نبدا نحسب بالمقلوب باش دماغي يعيا والناس بحال هكا. كيفاش بعض المرات تصدق ماشي ديما. ممكن يحسب الخرف ديرها مهبله شيران تسطيار. ال corps تاعي ونعرفو لازم يتعب شوية وشبع راحة، بالك نقدر نرقد. يا خويا تخمم. ها ما جانيش رقد. واش رقد؟ قريب. شوف هي رقدت. مازال ما رقدتش والله، تقول غمضه. المفيد كنت رايح للسيد نعسان، دوكاك رايح لي عيان نعسان وعرقان. زدتي غير هم علمو. عندي حل وحده. وشنو هو صاحبي؟ ما تروحش. كيف ما نروحش؟ درت sport في باطل. شوف ندير وثائقي قامش l'anesthésie جمال يرعف. هي مليحة، دينا تاع كوالا يرحم باباك، دينا تاع كوالا. الكوالا أحد أنواع الثدييات التي تعيش على الأشجار في أستراليا، ويتغذى على أوراق الأشجار وينام من 20 إلى 22 ساعة يوميا. مشتي المشتي هو الكوالا. اسكت اسكت، قريب رقدت على نوطني. لا كيف قريب رقدت؟ أنا شايفين 3 أجزاء يا خويا، بدلنا أم والحيوان. الكوالا قريب خرج لهنا يرقد معانا وانا ما جانيش نعس. شاي هاد؟ عندك ساعة. يا 25 دوك شوية rendez-vous صاحبي على 7. قول والله. والله تاخذ رايي صاحبي، ما كاين ناس. كملها للصباح وخلاص، غدوه الصباح روح قضي شغالاتك كاع وروح ترقد على 10 تاع النهار وصاي. يسمى nuit blonde وخلاص صاحبي. هذاك ما كان دينا غير في ما يرقدش، نجيبو به صبيحة وغطي روحك كاع صاحبي، خاطرك تريح سكنجبير. اي هذه اللي شعرها اصفر اختو. وين على بالي انا تورنيت معاه. ان شاء الله ما نرقدش حتى نعرف الى اختو ولا لا. لا مشى ال rendez-vous. ال rendez-vous اشاعة ما كاينش داكشي 7 ديال الصباح، الا ما بقاش فايق، الا ما بقاش فايق صافي مشى نسى. دراري نتبقاو في réaction جديدة، فيديو جديد.